السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. ان شاء الله غادي نحضر معكم هاد البسبوسة بواحد الطبقة ديال الكريمة اللي كتجي رائعة سهلة التحضير في متناول الجميع وكتجي عاطية للعين وهموية، والاهم انها لذيذة. بالنسبة للمقادير كيف ما غادي تشوفوا معايا، غادي نحتاج 250 غرام ديال السميد الخاص بالحرشة. السميد اللي هو ماشي ماشي غليظ. كيف ما شفتوا معايا غادي نحتاج 2 ديال البيضات كبار. عندي هنايا القياس ديال 2 كؤوس ديال الحليب، يعني هذا القياس هذا اللي استعملته راه قد الكاس ديال العنبه، يعني انا هنايا عبرت 2 كيسان ديال الحليب. عندي السكر، عندي درت كاس ما عامرش كيف ما كتشوفوا معايا ديال السكر، ونص كاس ديال الزيت. بالنسبه للسكر انا نقصته حيتاش غادي نسقيوها، ما يحتاجش اننا نديروا نسبه سكر كبيره. عندي خنيشه ديال الخميره ديال الحلويات والفاني. بالنسبه لطريقه التحضير سهله جدا، يعني غادي نستعملوا فقط الخلاط اليدوي. غادي ندير هنايا 2 ديال البيضات، كيف ما قلت لكم هنايا عندي بيضات حجم كبير. غادي نضيف لهم السكر، وكيف ما قلت لكم تقدروا تكتفيو حتى بنص كاس ديال السكر راه كافيه، لاننا غادي نسقيوها، غادي تجي الحلاوه ديالها هذيك هي. غادي نضربوا داك السكر مع البيض، يعني واحد التضريبه اللي خفيفه، يعني ما نضربوهمش بزاف. مباشره موراهم غادي نضيف الزيت. هنا غادي نضيف واحد شويه ديال الفاني. كيف ما قلت لكم الا ما توفرتوش على هذا كتستعملوا خنيشه ديال الفاني، هذا كيكون مركز، يعني كيعطينا داك الطعم ديال الفاني اللي هو زوين، كيكون مركز شويه على دوك الخنيشات. غادي نضيف نص كاس ديال الزيت دائما مع التحريك. صافي هنايا غادي نخلط واحد شويه. مباشره غادي نضيف الحليب، يعني 2 كيسان ديال الحليب. الخليط غادي نحصلوا عليه غادي يكون شويه سائل. كنعرفوا ان السميده يعني السميده راه كتشرب، غادي نديروه شويه سائل. وعلاش قلت لكم انني هذا الخليط هذا غادي نديروه على 2 دفعات. الدفعه الاولى هي هذه، ونفس المقادير غادي نديروهم عاوتاني في الطبقه التاليه. هنايا ضفت السميد وضفت الخميشه ديال الخميره ديال الحلويات. كيف ما قلت لكم يعني الا درنا خليط واحد وقسمناه على 2، هذا الخليط الاول غادي يكون يعني مزيان. اما الا مشينا ضفنا الخليط الزاوج، يعني نستناوها حتى طيب وخلينا داك الخليط يشرب، راه غادي يولي عندنا داير، غادي يولي ثقيل. لذلك من الاحسن يعني نوجدوا هاد الطبقه، ومن طيب لنا نوجدوا طبقه اخرى. بالنسبه للصينيه انا استعملت كيف ما كتشوفوا هذه، صراحه ما عبرتهاش، يعني ما عارفاش القياس ديالها، انما هي راه شويه كبيره. انا بغيت الطبقات يكونوا شويه رقاق، يعني يعني غادي نستعمل 3 ديال الطبقات، يعني طبقه ديال السميده ديال البسبوسه، وطبقه ديال الكريمه، وطبقه ديال البسبوسه اخرى. غادي تجي يعني في هذه الصينيه غادي تجي هذيك هي. بغيتو يكونوا الطبقات شويه غلاط كتنقصوا من الصينيه، يعني نتوما الخليط من غادي ديروه غادي تشوفوا داكشي اللي والمكم ديروه. انا هنايا الصينيه داك كما كتشوفوا درت لها داك الورق الغذائي لتحت، غير تفاديا انها تلصق وصافي. غادي نفرغ الخليط ديالي كامل هنايا. كيف ما كتشوفوا راه سائل، يعني كنعرفوا ان السميده راه غادي تشرب وراه غادي تجمع وغادي يجي زوين وهشيش. صافي غادي نحاول نوزعو على الصينيه كامله باش تجي طبقه واحده. كما كتشوفوا كتجي طبقه واحده. بالنسبه للفرن انا غادي ندخلو الفرن كهربائي فقط، يكون شاعل من التحت، ما نشعلوش عليه من الفوق. 180 درجه. كنديروها في الرف السفلي، يعني منها الفران منها العافيه. كنخليو الطبقه حتى كتجمع معانا، يعني ما نخليوهاش تحمر، فقط تجمع، يعني نقيسو بيدينا غادي تجي ناشفه، ما تجيش سائله. صافي ونبديو نحضروا لها في المقادير الاخرين، يعني من نشوفوها صافي تماسكت كنحيدوها باش نديروا لها الطبقات الاخرين اللي غادي يتماشاو معاها. بالنسبه للسيرو يعني كنحضروه من قبل باش كيبرد معانا. عندي هنايا كاس ديال سكر حبيبات، غادي نضيف له 2 كيسان ديال الماء، يعني كاس سكر حبيبات مع 2 كيسان ديال الماء.
كيف ما كتشوفوا غادي نديرو فوق النار حتى كيغلى وكيذوب داك السكر. ما نخليوهش يتركز، يعني كنخليوه فقط يذوب داك السكر وكنحيدوه جانبا. هذه كنخدموها يعني كنخدموها قبل ما كنحضروا البسبوسه ديالنا باش كتبرد، باش منين نخرجوا البسبوسه ديالنا سخونه كيكون الخليط ناشف او لا عفوا بارد. بالنسبه هنايا للكريمه عندي نصف لتر ديال الحليب، عندي 2 معالق كبار ديال عفوا 2 معالق كبار ديال مايزينا، كاس مع مرش ديال سكر حبيبات، و3 ديال هاد الياغورت هذا بيرلي بالسكر. تقدروا ديروا اي ياغورت عندكم متوفر، المهم يكون يعني اما ديروه طبيعي او لا كيف ما هذا طبيعي بالسكر، يعني اي نوعيه كتفضلوها. غادي نضيف هنايا النشا الذره والسكر حبيبات. ضروري هاد النشا الذره كنضيفوه والخليط ديالنا بارد باش يسع كيذوب لنا. كنخلطوه في ساع كيذوب لنا. غادي نديرو فوق النار حتى كيتجمع معايا ويعقد، ومن بعد عاد غادي نضيف داك البيرلي. ما تضيفوش والخليط يعني بارد، يعني هذاك ما كيطيبش حتى كيطيب لنا الخليط اللي درناه ديال الحليب عاد كنضيفوا له بيرلي. كيف ما كتشوفوا معايا هو عقد معايا هانتوما، يعني تجمعت الكريمه ديالي مزيان. مباشره كنضيف داك الياغورت الطبيعي بالسكر، يعني كيف ما قلت لكم اي نوعيه عندكم راكم كتضيفوها. غادي نضيفوهم بثلاثه كيف ما غادي تشوفوا، يعني اي نوعيه كتفضلوها ديروها. انا كتعجبني هذه بيرلي كريميه كتجي زوينه. غادي نضيفهم بثلاثه كيف ما قلت لكم حتى كطيب ديك الكريمه ديالنا يعني الكريمه ديال الحليب والنشا حتى كطيب وتعقد. عاد كنضيفوا هادو في اخر مرحله. عندي هنايا 3. تقدروا كذلك تضيفوا حتى واحد 4 ديال القطع ديال جبنه كيري، حتى هي كتعطيها واحد المذاق اللي زوين. يعني اي اضافه راه كتجي زوينه، نتوما وخاطركم. صافي غادي نخلطو مزيان يعني حتى كتجانس المكونات بزوج، يعني وكنحس ان داك الياغورت عندي تجانس مع الخليط ديال الحليب والنشا، يعني غادي يولي كريمي كيف ما غادي تشوفوا معايا. غادي يخفف واحد شويه ولكن واخا هكاك راه كيكون زوين. هانتوما شوفوا معايا كي جات هاد الكريمه وراه كتجي لذيذه بزاف، يعني جربوها كتجي لذيذه بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا الطبقه ديال البسبوسه هي طابت ولكن ما تحمرتش. اهم حاجه ما نخليوهاش تحمر، الا خليناها تحمر راه ما غاديش تجي زوينه في المنظر. غادي نكب داك الخليط كامل اللي عندي نتاع الكريمه كله كنخويه وغادي نسوي السطح ديالو، يعني كنقاد ديك الطبقه مزيان كندفع الجوانب الوسط، يعني المهم خصها تجينا مقاده باش في التقطيعه والاخر يعني كتجينا طبقه واحده، يعني ما كيجيش شي كبير شي صغير. كيف ما كتشوفوا كنحاول انني نوزعها مزيان على السطح ديال نتاع البسبوسه. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا في هذه المرحله هذه كنسويها مزيان كيف ما قلت لكم، وكنديها الفران كنشعل عليها غير من الفوق، يعني ما تشعلوش عليها من الفوق ومن التحت، كنشعل عليها غير من الفوق حتى كنحس بها ديك الكريمه ديالي تماسكات، يعني ما تحمرش. فقط كنبقى عاسه عليها في الفران، يعني ما كتاخذش حتى 5 دقائق في الفران، فقط كيتماسك داك الوجه ديالها كنحس به نشف وكنخرجها باش من نوجدوا لها الطبقه الثانيه يعني نقدروا اننا نوزعوها من الفوق. مهم اننا في الطياب ديالها يعني نخليوها فقط تنشف من الفوق لا غير، يعني ما نحمروهاش، يعني هذه اهم حاجه. صافي وكنوجدوا الطبقه الثانيه كيف ما قلت عفوا الطبقه الثالثه كيف ما قلت لكم، يعني غادي نخليوها هي التاليه كنوجدوها باش ما تنشفناش. هانتوما يعني دابا راها نشفت كيف ما شفتوا معايا، يعني كديروا صبعكم كتحيد، راني قلت لكم ما كتاخذ لكمش الوقت بزاف. نفس الخليط اللي وجدته في الاول ديال 250 غرام ديال السميده، 2 كيسان ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر، خنيشه ديال خميره الحلويات، الفاني نفسه كنديروا من الفوق، يعني راني قلت لكم المقادير نفسهم كنديرهم من الفوق. وهاد المره كنشعل من الفوق ومن التحت باش الطبقه التحتانيه كتحمر وهاد الطبقه من الفوق كطيب وتحمر.
عاد كنخرجوها. يعني في هاد الطبقه التاليه كنشعل الفران من الفوق من التحت، درجه الحراره 180 درجه صافي، وكنخرجها. يعني كنخليوها هنايا حتى كتحمر. ملي كتحمر لنا من الفوق كنخرجوها صافي. ومباشره من غادي نخرجوها غادي نسقيوها. يعني ضروري انها تكون سخونه والسيرو بارد، اولا العكس، يعني هي بارده والسيرو سخون صافي. طريقه التزيين على حسب كل واحد. انا هنا زينتها بواحد شويه ديال الكاوكاو كونكاسي كيف ما كتشوفوا معايا. تقدروا كذلك تزينوها بالكوك، يعني حتى هو كيجي زوين. تقدروا تزينوها باللوز افيلي، يعني داكشي كيبقى لكم. طريقه التزيين كل واحد والاختيار ديالو، وكل واحد واش كيعجبو. يعني انا زينتها، انا قطعتها كيف ما كتشوفوا المرصويات ومن بعد زينتها. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش علينا وتضغطوا على زر الاعجاب، تبارطاجيو الوصفه مع الاصدقاء والعائله باش تعم الفائده، تابوناو في لاشين مع الضغط على الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. كانت معكم شيوات ام رضا المخوخيه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.